السلام عليكم اخواني اخواتي. انا اي حاجة كنشاركها معكم. دابا انا نشارك معكم، وانا صيفط نسيبي مشى شرى لنا الزيتون حب وداه المعصره وطحنوه في بلاصتو فين كيتباعوا في الطاوي، في اي بلاصة اللي كتعرفوا زيت العود كيتباع نتوما في اي بلاد لا كاينين. هذا هو زيت العود الحر اللي مزيان 100%، كطحن الزيتون على يديك. اما باش شري طالع راه تيخلطوه، كيديروا ليه الفانيد وكيخلطوه مع الزيت الرومية وخطر. انا اي حاجة كنشاركها معكم حيت نتوما عزاز عليا. اي حاجة معاهم داخلين معايا في ال social media وكتفرجوا فيا وتفرجوا في الفيديوهات وفي الطبخ ديالي. وهاد المرة انا درت معكم اي حاجة نصورها معكم على هاد الشيء ديال زيت العود. ما تثقوش بدوك الفيديوهات اللي كتشروا. ها هو شراه تقام علينا ب 100 درهم الليترو، 100 درهم. ما عرفتش كيشري قنطار ولا ما عرفتش شحال من قنطار، كيطحنوا على يد الطحانه وكيبقى مقابلو حتى كيتصفى وكيتصاب، كيولي 100% اللي عنده الفلوس. هادشي اللي قدر غير دابا 15 لتر تقام علينا ب 30000 ريال، وتقام عندنا رخيص. ما كتمشي تشريه دابا ب 2400 وفي الشك واش زيت العود حر ولا مخلط. هادشي اللي كيبان دابا تبارك الله زين. وكتخليه واحد المدة، تخليه في الظل واحد المدة عاد تبدا تتناول حيت كيكون باقي خضر البنه. هو صافي. هادشي اي حاجة كنشاركها معكم، وكتبوا لي شي commentaire قولوا اي صح ولا غلط، وانا راه بغيت لكم الخير. السلام عليكم. هانت انا كنكب ممكن تناولوا زوين. اللي كياكل الزيتون ياكل داكشي خضر كيجي بنين، واللي ما كياكلش يخليه واحد السيمانة ويبدا ياكل. ها شتي كي داير الصفر، الخبز فيه الصفوريه. هذا هو الزيتون الحقيقي، ملي كيبان لك الخبز ملي كتغمس وخارجه الصفوريه عرفوا راه حر. واحد الكويس تاع اتاي مكشكش مع راسو، وبالصحه والراحة.